نوصلوا لواحد l'étape، حيت ما يمكنلكش تخدم على les deux terrains بجوج. خاصك تخدم على terrain واحد في الاول. خليك silencieuse ملي تكون كتخدمي على راسك. النهار اللي تشدي اللاوعي ديالك وتشدي les émotions ديالك، عاد نوضي خدمي على ال terrain تاع الناس الاخرين. وال terrain تاع الناس الاخرين هذاك هو vraiment كتكون، حيت شنو كيوقع؟ انا نقول لكم اش كيوقع، حيت هادشي عشناه، باش ما نهضروش غير من الاوراق، كنهضر لكم على تجارب حياة اللي شفناهم. النهار اللي نتينا كتحسي براسك تغيرتي، l'ego كيطلع لك اختي، وكتفرحي براسك وكتبدا عاوتاني تخرجي هتلر، فهمتيني كي قلت لك؟ هنا هو le vrai travail. النهار اللي كتولي زائد زائد، انا السيد كنتقبلو، ما كنبغيش حتى هو نغيرو بحالي ونقول له انت اللي مازال ما خدمتي على راسك، نوض تخدم على راسك، نوض دير، نوض تفعل. ما كيبقاش كيعني لك الانسان الاخر، كتقول نركز على راسي. courage maman، merci بنتي. شوف، الرد بطريقة ذكية على الاسئلة المحرجة c'est la pratique. خصك ت pratiquer، خصك تزقل مرة وعاوتاني تصالح مرة واحدة اخرى، وهكا avec le temps كتقدي لينا. oui بنتي حتى هي كدعمني مع هي. باش غنقول لك، هذاك هو المسار ديالو، حيت هادشي راني هضرت على هادشي. راه الوالدين انتوما الدور ديالكم الوعي، نتوما كت accompagner يو هاد الوليدات، نتوما كتقولوا لهم ها الطريقة المستقيمة وليدي، بغيتي تمشي فيه هاد الامر كيعود ليك، ما بغيتيش تمشي فيه خصو ياخذ التجربة ديالو وهو ياخذ الدرس من بعد. راه ما يمكنلكمش غير ملي كنهضر على المنقذ راه كنهضر معاه في جميع les liens. حتى حنا الوالدين، ايمان خليك ليلي، حتى حنا الوالدين حنا ماشي منقذين. راه كيقول لك راه بعض المرات راه ربي ملي كتكون النية الخالصة وكتقول له ربي انا كندير اللي عليا وعارفك انت هو اللي بيديك الامر كله، وانت بامكانك كتبقى توجه للقبلة ديالك وتوجه لصلاة الفجر ديالك، والنية الخالصة لله بان ربي اللي غادي يقد الشان ديالهم ماشي حنا. live مسجل، واخا اختي واخا اختي خليوه مسجل يعني غير الا عرفت دابا، الا عرفت انا نسجلو والله اختي تنخليه. عافاك ديري بودكاست. ايوا غير قولوا لي، انا غير amateur، انا اصدقائي وصافي، زعما ما كنخممش في هذا الشيء sur un plan professionnel ونمشي ندير فيه comme carrière de vie. هاد الساعة مازال ما عندي هاد la vision، وإلا كانت علاش لا. ديري بودكاست، ما عرفتش comment ça se passe، ما عرفتش comment ça se passe، mais pourquoi pas، الا كانوا des propositions je suis là. غير زعمي نزعم اختي، انا فين ما كانت الزعامه كنخرج. انا كيعجبني نخرج من la zone de confort، واخا كتوصل un certain travail sur soi كتبقى ديما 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 خصك تبقى خدام، لان النهار اللي كتعكز العجوزة كتكبر. هضري لنا ندى على التعامل مع الرجل العنيد. انت اللي خليتيه عنيد، نقولها لك انت صديقاتي. اما الراجل ما عنيد ما والو، راه حنا مرآة. دابا هاد القضية نتاع مرآة راكم ما كتامنوش بها، راكم نتوما اللي كتغديو الطاقة نتاع الانسان اللي جاي. كان جاي هو بواحد العناد، انا غادي نبرد ونتفرج متفرجه، انا خصني السلام الداخلي ديالي يكون ديما واعر. donc نتوما كت renforcer يو. فكرة زوينة الفيديوهات ديالك، الله يعطيكم صحتكم، قادوا لي l'ego، انا محتاجه داك الشيء، غير ديريه ان شاء الله. لك الشكر كثير، كنستافدوا منك بزاف، كنتمناو تدعيو معايا، دعيو معايا، هادشي اللي كنطلب منكم. والله حتى صعيب، والله ما صعيب، انت ما دربتيش راسك، لان ملي كتوصل لواحد l'étape ما كنقولكمش كنوليو جماد عاوتاني، لا، كنوصلوا لواحد l'étape اللي حنا on maîtrise les émotions ديالنا، حيت les émotions ديالنا هما كلشي. نهار اللي انتينا غتفاعلي مع داك الراجل غتعرف فينا بيانو انتينا باكا على quelle touche، واش هادي la colère، حيت بعض المرات كيجيب لكم الله que c'est la colère، ولكن راه la tristesse هي اللي كاينه تم. c'est des émotions اللي ما كيكونوش مغديين. كتعرف ملي كتجيب الماكلة قبالتك كيبقى اللي فيه الجوع كيبان. donc عرف بان المشاعر ما مغديينش، لان حنا اولا tu attires داك les personnes اللي عندهم les mêmes vibrations que نتين. عليها كنقول لكم ملي كيكون واحد الانسان ماشي في نفس النسبة ديال الوعي ديالي، هذه معركة خاوية، انا والله ما نحط فيها رجلي. Bravo pour les ondes positives que tu partages avec nous. الله يحفظك، الله يحفظ لك وليداتك يا ربي، امين، ويحفظ لكم وليداتكم اجمعين، ويفرحكم بهم ويسهل عليكم هذه الرحلة الارضية هذه. ياك قلت لكم غنكون جماد، ساعة ما صدقت بلا جماد لا جوج. Comment vous avez pris le coaching؟ الناس القدام ديالي هما اللي يجاوبوك. Le coaching, à vrai dire, انا درتو dans un cadre personnel. صراحه عندك الحق، الحمد لله. Le coaching باش دخلت له pour gérer mieux les émotions ديالي envers ولدي. ولدي c'est اللي ما كيعرفوش، عندي وليد autiste، عبد الكريم، هو سببكم باش انا معاكم. الناس القدام ديالي كنعطيهم واحد التحيه خاصه وكنشكرهم على الحب ديالهم لولدي. Donc ولدي عبد الكريم عنده un trouble profond تاع l'autisme، donc التوحد العميق يمكن هكا سميتو. Donc هاد التوحد العميق ما كي exprimer ش les émotions ديالو. مثلا كيطيح ما يمكنلوش يبكي، ما عمره ما بكى في حياته، ما كيهضرش. Donc كنت كنحس براسي ديما بعيده عليه حيت ما كنفهمش les émotions ديالو. ملي كيكون مريض ما كنعرفوش شنو عنده. Donc le coaching, c'était le premier pas pour moi باش ندير شي حويجه لولدي، نفهم les émotions ديالي ونحاول ن détecter داك sujet de life. ايوا اختي، حنا مودعين في يد الله، الله يحفظو ويحفظ لك يا ربي، امين. هذه هي la première étape اللي خلاتني ندخل le coaching، والحمد لله ساعدتني وتعرفت على ولدي، وكنت كنفضل هو يخرج عندي ساعه دخلت انا عنده. Et c'est très intéressant, le monde نتاع l'autisme. هي كتسكت بزاف وكتفهم الانسان الاخر اكثر ما كتبغي تغيرو. كيف بقى من المرض الاخير؟ كان عيان، الحمد لله، الحمد لله، فضل من الله، اللي كيجي من عند الله مرحبا به. الحمد لله حسن، مازال sous oxygène mais الحمد لله. كنترجاو الله في الخير، ومول الخير ما كيجيب غير الخير. الصوت، البنات خرجوا وعاودوا دخلوا. الصوت ما زوينش. شكرا سيدي عبد الكريم، عرفنا بك، بارك الله فيكم. موضوع le live، اختي كنتعرف على المتابعين ديالي حيت انا كل صباح كنهضر. Est-ce que oui j'ai كنديرهم. يا ربي امين، يا ربي امين. لا كريمه une maman extraordinaire. الصوت واضح. ايوا شتي الطفل الداخلي وهذاك عالم اخر. يجيو تصدروا، حيت بعض المرات كتعطيوني des thématiques زوينين. اش غنقول لكم؟ Top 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 top، نتوما كلكم نخبه، سمحوا لي. Donc الطفل الداخلي ما يمكنليش نتحدث عليه في ال live malheureusement. علاش؟ حيت قلتها لكم داك المره، بعض المرات كيكونوا معاي des gens اللي كيمشيو في les extrêmes. كتكون انا عندي l'idée claire mais الناس ما كياخذوش داك الشيء مقاد، وعندهم الحق، لان كل واحد كيهضر على حسب الصدمات اللي عنده لداخل. Donc ما كنبغيش انا ندوخ الناس. Oui, كندير les consultations. يا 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 اصدقائي، ميرسي بشرى. ايوا هكا دخلت le coaching par انستغرام. دا مي داك انا ولدي ما عمرو ما بكى. عبد الكريم كيطيح ما كيبكيش، ما كيبكيش، ما كيت exprimer ش. الله يحفظك الحنان. راه كاين ناس حقيقه، اش غنقول لكم، والله الا جوهر. Merci beaucoup، الله يحفظكم les énergies positives حتى نتوما، حيت كاين des gens اللي ما مأهلينش، كاين les gens ملي غادي يشوفوا des énergies positives كيهربوا. الله يحفظك غزلان. ميرسي لا ايمان. هادي عامين يمكن ما طلعت ال live، ça fait 2 ans اللي وما كنطلعش، ومحال نزيد نطلع. الا بغيت نبدا بزاف د الحوايج وما قدرتش. ها شتي علاش ما كنبغيش نهضر في الطفل الداخلي؟ حيت مي غنعطيكم بزاف les informations هاد الامر كيعكزكم، غتقول لا لا هاد الشيء صعيب، نتاهلوا بزز منا. والله العظيم الله ينور طريقكم، لان on a besoin de ça، لان حنا ما كنعرفوش الدوات ديالنا وكنطلبوا من الانسان الاخر يفهمنا. كي غادي يفهمك؟ C'est quoi un entourage toxique؟ Un entourage toxique pour moi انا selon la définition ديالي هو اللي ما كيكونش فيه le respect، هو اللي ما يمكنلكش ت exercer فيه الحقوق اللي عطاهم لك سيدي ربي. حيت حنا العيالات، عندي حتى رجال وكنحترمهم وكنقدرهم، حنا العيالات malheureusement عندنا هاد العاطفه، راك الا ما عرفتيش ت gérer يها راه مشيتي. واش سيدي ربي بقوه الاحترام تاع العواطف ديالك والصحه ديالك والنفسيه ديالك، راه ملي كتكون في واحد la période كيقول لك لا لا ما تصليليش، راه عطي راحه لراسك. Imagine سيدي ربي اللي خلقك واللي نتينا ملزومه بالعباده ديالو كيعطيك الراحه، كيقول لك لا لا ما تصليش، عاجلس عاوتاني في رمضان. Mais غنكونوا في des périodes غادي يقول لك لا لا ما تصوميش. حنا ملي كيكون رمضان، des périodes اللي ما غنصوموش، داك الصالون كنطيحوه ونحكوا الشراجم وليلة العواشر وشوفوا تحت الطبله، كاينه ولا ما كايناش؟ خذوا غير الحويجات اللي عطاكم سيدي ربي، اخليكم عا في الدين. انا مزاوقه فيكم، راه الدين هو السلاح الوحيد اللي عندنا. من صلح دينه صلح دنياه. مستوى الجهل طالع هو اللي لا هاد الناس. حنا كلينا العصا، نكونوا واقعيين، حنا الجيل ديالنا كلا شوية د العصا، ولكن وليداتنا والله ما واكلين العصا. تعلموا من وليداتكم. stage على اليوتيوب، خلعتيني ملي كتبتي التغيير كياخذ تقريبا 12 عام، حسيت بالاحباط نوعا ما. اريد اتغير في اسرع وقت ممكن، ياك؟ اش غنقول لك؟ ودابا نكونوا logique ونقولوا في عمرك 40 عام وانتينا 40، نقولوا 30 عام وانتينا كتمارسي واحد السلوك، وجاية في شهر شهرين تقول هذا السلوك خصو يتغير. لا، كبري اختي كبري، ونبقاو حنا غير في الماضي، جرح الماضي. المضارع ما يكونش، هنا والان، هنا والان. التلاميذ المجتهدين، هنا والان، قولوا له هنا والان. Un vrai nettoyage. شو ما يمكنلكمش تبداو وتمشيو sur la bonne voie وانتوما محملين كيس البطاطا خامج. C'est vrai que خاصكم، وهذا الشيء من الافضل كتكون une thérapie، لان الا جيت نهضر، كل واحد و le choc ديالو. كاين اللي عنده جرح الاب، كاين اللي عنده une maman narcissique ولا ام نرجسيه، كاين اللي عنده تعرض للاغتصاب، كاين كل وحده كتمشي معاها في la thérapie اللي مناسبة le cas ديالها. طاقة الجذب، ياك العفريت؟ ياك؟ نطفي نطفي، بغيتي الجذب وداك الثراء وداك الشيء، انا ما كنامنش بهادشي ونكذب عليكم. لابد خصك تخدمي. الاستحقاق d'accord، الاستحقاق راني درت عليه سلسله، راه هي كاينه في la une. الاستحقاق d'accord، وتهضر على الاستحقاق وانتينا ما خدامه والو. الجليديه كنسمعوا شي كلمات، ولاني انا في les stories ديالي العاديين question de 4 minutes، 5 minutes، راه بعض المرات ملي كنطول ما كنلقاش الناس كملوا معايا حيت كيقنطوا. Donc انا بحال هاد les sujets ما يمكنليش نجبدهم حيت قويين. نجبدو داكشي خفيف ظريف مزيون كيكون à la portée de tout le monde. برافو عليك اختي فاتي. تعرفوا عا ديروا un dictionnaire ديالكم. راه ملي كتجي عند الناس ويقول لك انا بغيت نخدم على راسي، وغتعطيها des questions ساهلين، كتبقى ديك كي عطيني les qualités، عطيني les valeurs، عطيني les rêves ديالك، عطيني واحد 20 rêve، ديري معايا هادي، ديري معايا هادي. خاصني شنو باغيه؟ يلا شنو باغيه؟ عندي مشكل، واخا شنو باغيه؟ يلا بانو بانو، يلا قولي ce que je veux، citez ها، دير لي غير خمسه، حيت الهضرة شكال. ميرسي لا مليكه. الهضرة شكل والتطبيق شكل اخر، حيت حنا ساهله نبقاو نقولوا هو راجلي عنيد، راجلي. لا ماشي انت، زعما هي جات في الهضرة وبقات لا واعي. اختي لا واعي، بقى عاقل على راجل عنيد هي. وليني انا qu'est-ce que je fais devant داك les vibrations اللي كيصيفط لي؟ واش حتى انا كنتفاعل معاهم كنولي عنيدة بحالي بحالهم، ولا كنرفضهم وكنخليهم داك الساعة يطيحوا؟ حيت حنا les réactions ديالنا بحال اللي كتشارجي، انا اللي كنشارجي، انا اللي كندير له ها. Mais une fois انا ما نبقاش نشارجي وما نبقاش نتفاعل، غادي يجي un certain moment مسكين غادي يخوالو la batterie، غادي يبدل. نور لنا، بارك الله فيك. واش انا من فاس والكل في فاس. تلاقي راسك ما عارفاش، تلقاي راسك ما عارفاش راسك. انا والله الا اختي عرفت راسي واحد شويه، ولكن ça reste à découvrir. ما عمرنا ما كنعرفوا راسنا 100%. علاش؟ لان الصدمات كيتبدلوا. انت دربتي راسك على des trucs، انا دربت على l'autisme، ولكن à chaque fois ولدي كيطيح في des situations nouvelles، c'est une nouvelle expérience على l'inconscient ديالي وعلى ال conscient ديالي. Donc وكيف كنقول لهم انا الناس ديالي القدام، راني جملة واحدة كنقول لهم: لحد الان مازال كنخدم على جوج حوايج، l'ego وغادي تبقى ديما تخدم عليه، و la peur، لان la peur كتبقى ديما تبدل. وهذا الشيء راه فينا، هذا الشيء c'est mécanisme عندنا لداخل. بارك الله فيك. نبغي نعرف شنو هي les thématiques. Oui، je l'ai fait. سلام اختي ندى، انا ملي كنت طفله كانت يعني واحد جارتنا سافرت خارج وبقيت متعلقه بها ولا. وتكرر معايا نفس الشيء مع ناس جداد. غادي يبقى يتكرر يتكرر حتى ما تبقاش معلقه بها، لان التعلق كله ما زوينش. الله يحفظك وينجيك الموءه. فين ما تعلقتي بالحاجة غتبقى تعاود، بحال le même jour qui se répète، نفس النهار كيتعاود. ما تعلقوا بوالو، تعلقوا بسيدي ربي، لان سيدي ربي كيكون كيغير على القلب ديالكم الا شاف فيه شي واحد اخر من غيره. اللهم ثبت قلبي على دينك. اننا ننصح الطرف المسؤول عن الهلاك ديالنا اننا قررنا نغيروا المعامله. لا لا، ما تصرحي والو، خدم silencieuse. تحديات تصعب معلوم. اييه اختي حبيبه توزان، اييه هذيك دكتور اختي حبيبه توزان بالام. تصدمت فيها وفكيت التعلق وحياتك غتزيان وردي عليا الخبر. الكود ديما ما طلعات، ما نعرفش انا هادشي نوقفو. قولوا لي شنو هما les thématiques اللي نبغيو نتريتيوهم، comme ça je prends note. معلوم، برافو عليك حنان. l'ego، اختي l'ego، خليت واحد la série د l'ego راه قدها فيها يمكن شي une semaine كنا هضرنا عليها. story ديالك كنبقى نقول مع راسي هادي فيا والله حتى نبدلها. برافو عليك. لابد خصكم تخيلوا نغير الا شاف شي واحد في القلب من غيره. في التعلق، هضرت على التعلق، la peur هضرت عليها، كاينه في la une. المهم انا غنشوف الا ما لقيتهاش في la une. Bipolaire، oui، la peur، le rejet، oui، هادو كلهم des sujets مزيونين نطرقوا لهم. كنقرا عند الاخت ديالك، تهلا فيها اختي، هذه راه هي صديقتي، قول لها انا صديقه اختك ناده. اخيب حاجة في الحياة اهمال الذات. ما تسناش، حيت دابا ملي كتهمل الذات ديالك les miroirs كتولي مرايه. Lâcher prise، l'indépendance des femmes، l'attachement، التعلق هضرت فيه، ولكن كنشوفو كيتعاود بزاف. Vraiment le jugement، عباد الله، عباد الله، انا مزاوكه فيكم. انا في la trousse ديالي اللي بغيت تقيد معاي هاد الحويجات مبقيتش كنطرق لهم. كي كنقول في la trousse ديالنا، شكون اللي يقول لي شنو عندنا في la trousse؟ شكون اللي يقول لي شنو عندنا في la trousse؟ La trousse ديالنا ملي كنحلوها حويجات اللي ما بقيناش كنخدموا عليهم ساليناهم، لان ما يمكنلكش تقول انا غنبدا الخدمة على راسي الى هازه 4 د les éléments في la trousse ديالك. هذا العينات ديال وليداتك شنو معناتو؟ اش كيبغيو يوصلوا لنا؟ كيكونوا الشخصية ديالهم وليداتنا، واش ما يكونوش الشخصية ديالهم؟ الوليدات ديالنا في المراهقة كونوا واعيين. انا نقول لكم الطفل في الطفولة ديالو كتبقى عليه il subit، كل la couche جلس حطو في la poussette ولا في هذيك اللي كدور ما نعرف سميتها، ديلو وكلو، حتى الا كان فيه شي colique كتهزو كدية للطبيب. كيجي من 11 عام ل 17 عام la révolte، ماشي la révolte ماشي لخاطرو، هو هذه الطبيعة ديالو. داك ما كيبقاش كيتقبل شي حاجة سميتها الاوامر، كيخصو هو داكشي اللي عنده لداخل عاوتاني يرجعو لك داكشي اللي كنتي كتمارسيه في الطفولة، كيخصك ترجعو لك. الا بغيتي تربحو كي قلت لكم المراهقة خدموا الطفولة. كيفاش انا غنخدم الطفولة؟ الاحترام، الخصوصية والاستقلاليه، غير هاد الثلاثة باش بداو بهاد ثلاثة د الحويجات. الوليد يكون مستقل ويكون عنده الخصوصية ديالو، وإلا بغيتي تهلكيه وإلا بغيتي تحطميه دخليه في المقارنة والاحكام. C'est sûr اطفال انعكاسات ديالنا. شنو قلنا في la trousse؟ Donc نتينا ملي كتعصبي نتينا l'ego عندك عالية صاحبتي، زائد زائد، لان النهار اللي لان داك التعصب مين جايباه؟ وهادشي كنا قلناه وعاودنا، مين جايبه نتينا داك التعصب؟ جايبه بلايص واحد اخرين وكتقلب على un maillon faible كيخصك تعطيه. واش بنتك اللي كتضمني معاها كثر كيعني بلي كنعكس الطفل الداخلي ديالك؟ واش بصح؟ واش بنتك اللي كتصدمي معاها اكثر كيعني باللي كتنعكس الطفل الداخلي ديالك؟ واش بصح الطفل الداخلي كيبان عليك؟ نتينا هي الاولى. الطفل الداخلي نتينا كتحسي براسك ماشي هي هذيك. كملي عافاك على l'arthrose. اختي، l'arthrose عندك فيها زائد زائد. انا ما كنقللش من القيمة نتاع اي انسان، من شنو ما كانت المهنة ديالو، شنو ما كان ال niveau ديالو، شنو ما كان اللباس ديالو، زائد زائد. هادشي كله كناخذو حنا من القران. le jugement، ما تطلقوش احكام. حنا هاد المجتمع المغربي ولا العربي، باش ما نكونش مجتمع العربي، bonsoir، الله يحفظك. هاد المجتمع عندنا راه كان installer واحد العقاد غير بالهضره ديالنا، غير بشي حويجات كيلتقطوهم الوليدات ديالنا وحنا كنهضروا: فلانه بقات بلا زواج، فلانه طلقات، فلانه. بعدا خصكم تعرفوا واحد الكارما خطيره، راه كل انسان عيب ولا هضر ولا تكلم في انسان اخر، الكارما ديالو كتبقى بحال اللي كتجري موراه حتى كتلصق فيه بطريقة او باخرى. كتوزي من داك الحويجات اللي نتينا واحد النهار هضرتي فيهم ولا قلتي واحد الحكم في داك الانسان. هذه تجربه، هذه ما بين القانون، ما بين القوانين الكونيه. ما تهضروا في حتى واحد. le jugement كيقول داك النهار احتفظي، هاد السيد كذاب، احتفظي بالدرس لراسك. انا دخلت اللاوعي ديالي هاد السيد ما نثيقش فيه. جاو عندك وقالوا لك فلان ولا فرتلان، واجي نقول لك اكبر كذاب على وجه الارض. هادشي ما ديريش، لان غادي تدوري تدوري وغادي تاكلي العصا. الله يهدينا. معلومه، الشيطان والنفس الامارة بالسوء، مسخوط الوالدين، راه الشيطان غير مسكين، الله يسمح له منا وصافي، الحكم لله. سمحوا لي. حكم l'arthrose زائد زائد، ما كاينش المقارنه، ما كاينش الاحكام، وخفت سقف التوقعات من البشر. merci beaucoup. راه ما تمشيوش. اللي مشى نطلع سقف التوقعات البشر عرف المشاعر خاويين، خصهم يتغداو. ما علينا، ما علينا. شتي داك ما علينا، ما علينا خطيره، كتسهل عليا الامور. غير اللاوعي كيبغي يدخل ولا شي émotion كتخرج تالفه، كتجي داك ما علينا، ما علينا. ومي كنحس براسي طولت، ما علينا، ما علينا. بارك الله فيك. ايوا انا j'ai prévu، merci، j'ai prévu في واحد une demi-heure، je pense راني وصلت لها. les décisions اللي كناخذو في حياتنا واش ils sont bonnes؟ حنا ملي كنجيو ناخذ واحد la décision كنكون عندنا واحد الجديول: ها انا ce que je prévois، ها le risque اللي كاين. ce qui explique que ما كايناش une décision 100% صحيحه، كاينه une décision اللي انا كنتحملها، هذا ما كان كنتحملوها. اما بارك الله فيك، اما كاينه une décision 100% elle est bonne، jamais. حنا ما عندناش هاد الشيء، لان حنا ما يمكنناش نتحكموا في العوامل الخارجيه. انا de ma part درت اللي عليا، الا ربي سخرها لي فيها خير، ما سخرها ليش فيها خير. اللي كيجي من عند الله كله فيه الخير. بارك الله فيك. donc ما تبقاوش تسناو باغيين la perfection، غتخرج عليكم عباد الله. حطوا الحمل. السلام الداخلي كيفاش نعيشوه؟ les émotions et les relations au travail. انا قلت لكم هادشي اللي كيحرككم. انا سميوني مدام مشاعر، madame émotion. donc واحد l'émotion كنحس بها، هو المشاعر في الغضب ما عند un collègue ولا الله ما كنتي خارجه بهم. لا، c'est vrai que quelquefois كيكونوا des extrêmes، ولكن انا je dois gérer. كي قلت ما تخليوش l'émotion هي elle s'exprime à travers votre corps. لا، la perfection غتقهركم وغتعياو، غتجيب لكم les maladies وغتشافوا قبل الوقت. مع من راكم؟ حطوا الحمل، ما كاينش مع من. لان حنا دابا انا نقول لكم اش كيوقع عندنا دابا. حنا هاد l'analyse باش كان analyser يو كيسحبنا كلشي مؤهل باش تكون عنده la même vision que nous. لا، ما كاينش حقيقة واحده، كاين بزاف د الحقائق. ديما كندير هكا. ميرسي، سميتي ولي madame émotion، واخا فيكم. ديما تخيلوها بحال هكا. دابا نتوما اش كتشوفوا؟ هادي ها 9، ياك؟ انا من هنا كنشوفها 6. علاش؟ حيت انا la zone de perception، مجال النظر ديالي مختلف على المجال النظر ديالكم. انا ما نبقاش نقنعكم ونبقى نرغبكم، نقول لكم لا راه 9، راه 6، لا راه 6، لا كيما بغيتي شوفيها شوفيها، حيت ملي غنقلبها عاد غتولي 6 وانا غادي نولي نقول لكم 9. Donc نتوما ما مسؤولينش على مجال النظر اللي كيشوف به داك الانسان، نتوما مسؤولين على la zone ديالكم، ce que vous voyez réellement. اما je dois prouver، انا خصني نبرهن بان هذه 6 ماشي 9. صافي. لا زهيره، كي بقيتي شويه؟ كنشوف كنتي أوه. كتبهروني. اللي عشنا في الماضي، فترة الحمل عافاك. راه كتاب الحياة ديالنا ما فيه بزاف ديال les chapitres، ولكن نتينا كتفضلي داك ال chapitre اللي تقراه وتعاود. خاصك la zone de perception، تاخذ le courage وتبدل وتقول وان نشوفوا chapitre اخر. اما نبقاو مركزين على داك ال chapitre العيان، c'est pas possible. هذه هي الحياه. الايمان خاصو عاوتاني يتخدم. الايمان هو la base، بان كتقول وكيقولوا واحد الحديث: امر المؤمن كله خير، غير هو دغيا كيقنط، لان الحكمة الله elle nous dépasse. ولاني هذا الشيء واحد الايه، بالله من الشيطان الرجيم، ما معناها؟ ماما ما كايناش، امي، لان الا غلطت فرصة سعيده. Donc ما معناها؟ بان غدا امام الله غادي يعطينا داك الحويجات اللي كنا كنتخاصموا عليهم. وربي باش كمل هاد الايه، واخا ربي غادي يعطينا الحجة ويقولنا ها الحكمة ديالي، واخا هكا كنبقاو نتخاصموا. عرفتي؟ هلو لا اسماء. واخا هكاك، باش تعرف ان الانسان ماشي، العناد راه عندنا خطير. كن مع الله ترى الله معك. كيفاش هادو هما الحويجات؟ كاين شي حويجات، كاين شي اسئلة والله ما عندي كي ندير له، واخا ماشي. كن مع الله ترى الله معك، تعرف بان امرك كله بيد الله، اللي دار لك فيه الخير. Merci beaucoup. ايوا الله يحفظكم والله ينصركم والله ينور لكم طريقكم. راه même les coachs، باش نديرو واحد le point، انا الناس كاع ملي كيدخلوا معايا في consultation كيقولوا لهم انا le travail ديالي 20%. في الخدمة نتوما كديروها، ما تسناوش شي حد اللي غادي يجي غادي يدير لكم une baguette magique وغادي تكون فياكون. لا، خدمة نتينا اللي كديرها، نتينا اللي كدربي راسك، نتينا اللي كتفيقي، نتينا تقول علاش انا هاد les émotions خرجوا لي، علاش une fois هاد الانسان كيقول لي هاد الكلمة هادي كنحس ب la tristesse ولا كنحس ب la colère ولا كنحس بالخوف. غادي تراجع وحاولي غير تسكتي باش تفهمي بعد المشاعر وما تخليهاش هي اللي تخرج. قولها صافي انا غادي ناخذ لك حقك، ولكن avec ma façon، avec la manière اللي انا je vais approuver، ماشي نتينا ديري ما بغيتي. لان الا خليتيو المشاعر sortir de la loupe، exactement. برافو عليك، merci beaucoup mister شي حاجة صفري. راني كنعقل على الناس اللي كيديروا les j'aime، راني كنعقل على الناس اللي كيكومونتيو، غير ما تبدلوش داك التصويره، انا مزاوكه فيكم. ناري نهار تبدلوا لي التصاوير ال profil ديالكم ما نعقلش. علاش ما نعقلش؟ حيت كل انسان كيخدم واحد الحاسة اكثر من الاخر. داك الساعة كتفعل، انا عارفه اللي كاين. Top top. إيه بنتي شنو غتقول عليا ما غير top؟ الحمد لله ولدي عبد الكريم، الحمد لله فضل من الله. واجي تينا غتخافي المجهول المستقبل، شنو كديري في l'instant T؟ لانك الا كنتي مشغولة في l'instant T ما غاديش تخلي اللاوعي، هذاك غير اللاوعي، هذاك عا مسخوط الوالدين. Contrôler les émotions c'est un travail، بعدا تعرفي عليهم. عندنا 5 نتاع les émotions، هادو اصدقائنا، كل واحد جاي كيطلب منك واحد المهمة وكيمشي بحالو. La durée de vie كلها هو كتبقى غير une minute، ولكن الا ما عرفتيش تجيري كيبقى جالس داير لك الشغب في القصب، ما يخليك avancer، ما يخليك تعطي الدرس ديالك. 5 les émotions عندنا: la peur الخوف، عندنا الفرح كتعجبكم هذيك ديما، هذيك هي اللي كتقبلوها، la joie هي الصديقة ديالكم، عندنا la tristesse، عندنا la surprise، وعندنا la colère. كل وحده كتجي كتقول لك لبي لي واحد الطلب ونمشي بحالي، ولكن حنا لا، كنخليوها كتجي كندخلوها للصالون ونجلسوها ونمرحوها. الصمت من ذهب. معلوم الصمت من ذهب، لانك كتصنت l'intérieur. ناديه، la peur مي كتجي شنو كطلب منك؟ نتوما الا خرج لكم واحد l'animal في الطريق شنو كديروا؟ كتمشيو تسلموا عليه؟ الا inconsciemment كتهربوا، inconsciemment كتحاولوا تعطي تخليو له الخوف، c'est ça. Donc مي كيجي الخوف شنو كيطلب منك؟ كيطلب منك تحطو في un endroit sécurisé. صافي، انا نحس بواحد l'émotion د الخوف، انا je dois la gérer. خاصني نهضر مع الذات ديالي ونقول لها ما تخافش، انا je gère، on va faire les précautions ديالنا. غادي نخبع عليك واحد، مثلا des personnes كتمشي عندهم كتخلعي، كتقول غادي يعطيوني شي كلمه، غادي يديروا لي، غادي يفعلوا لي. علاش؟ لان les émotions كلهم c'est des enregistrements، واحد الصدمات ولا واحد les expériences déjà عشتيهم، والذات ديالنا كتحاول تحمينا باش ما تعاودش طيح في داك les mêmes situations. Donc كيكونوا واحد les déclencheurs، كيكونوا واحد المؤشرات اللي automatiquement انا مثلا ملي كنكون شاده طريق ال CHU كتبدا la peur. نقطع les liens اختي عافاكم. كتبدا داك la peur عاوتاني كتجي. Donc علاش؟ حيت le souvenir ديالي نتاع داك الطريق كلها كانت قبيحه، des situations اللي exactement الخوف عطية الامان يمشي بحال. Donc انا ملي كنحس بداك la colère كنعرفها elle est là pour me protéger. مسكينه عاجه هي كتقول لي اختي اختي هاد البلاصة هي عيانه، دزنا منها وكنتي كتبكي وكنتي مفقوصه وكنتي مخلوعه. ديك الساعة انا كنجاوب مع الذات ديالي، اللي داز راه داز، ان شاء الله ما كاين غير الخير، صافي غير ارتاحي. غير خاصكم تهضروا مع le corps ديالكم عباد الله. راكم الا ما وصلتيوش تهضروا مع chaque cellule، chaque cellule تهضروا معاها، لان شوف سيدي ربي كيقولنا كل شيء يسبح بحمده. داك الخديه كتسبح، هاد ال portable كيسبح. علاش ربي ما خلاناش نسمعوهم؟ باش ما يديرونجيوناش. لان حنا ملي غنكونوا ناعسين والخديه كتقول سبحان الله، لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله، كلشي كيسبح. La colère واخا. Donc انا هاد الذات هادي elle est très consciente، elle est très vivante. Donc انا غنهضر معاها وانتينا كتبقى ديما le maître، لان هما كيعاونوا، هما مساعدين. ولكن ملي كيخرج الشاف الكبير د la gare الصغيرة وكيقول صافي جلسوا، انا je gère، ال train غادي يمشي، كلشي كيشد بلاصتو ويجلس بحال واحد الطياره. مي كيجي داك سميتها، المهم ما عليه ما عليه، مي كيجيو يطلعونا كيقول لك عافاكو جلسوا، عافاكو شدوا les ceintures، شكون اللي غادي ينوض يدور؟ بحال هكاك les émotions. النهار اللي كتعطي l'ordre، كتعطي l'ordre، كتقول لهم جلسوا، حنا كنجلسوا. La colère c'est la même chose. هذيك اختي، شكرا اختي ناديه. Décollage، décollage، الاقلاع، الاقلاع. شتي كنتي كتطلعوا معايا في الصباح. D'accord madame émotion، on va communiquer avec. Ah bien sûr. شوف، راكم الا ما كنتيوش رحيمين بهاد الذات ديالكم، راكم الا ما كنتيوش كتهلاو فيها، راكم الا ما كنتيوش كتحنوا فيها نتوما الوالا، راه حق لا اله الا الله اللي غتخرجها منكم. غتبدا عليكم ب les migraines، وتبدا عليكم ب les coliques، وتبدا عليكم بالحريق هنا، وتبدا يديكم تقصحكم. شحال هادي، انا ما كتبش عليكم، شحال هادي ملي كنت كنحيد غير المكياج كيس، كتعرفوا الكيس، كنتقاتل وكنت درتها غير je pense un certain moment. عاوتاني ملي كنا كنمشطو شعرنا عرفتي وقفت. راكم الا ما وليتيش واحد boîte aux questions، بقاو جالسين كتسولوا بحال علاش انا كندير هكا لذاتي، علاش الا مسكينه ما صرفت فيا غير الخير. ها بشويه، ها بشويه. دابا داك بنادم اللي كتلقاه كيمشي كيجري متسارع، انسان اللي كتوقف حدا كتلقاه كيدير ها ولا كيدير un tic، عارف les émotions ديالو ماشي غير هما les maîtres. كتلقى واحد la colère ديالك كتشوف فيه les émotions، هو aucun travail sur soi. بشوية عليكم، ها دوزو حيدو المكياج بشويه. وليت vraiment ذاتي très prudente معها، حتى الا هاد الجهة كلاتني ما غنديرلهاش. ها très prudente، لان انا الا كنت رحيمه بها هي تكون رحيمه بيا. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. لكل حركه، لكل حركه. لو كان يطلعوا مساكن هادو مي تجيو تجمعوا شعركم عاد ثلاثة حسبوها باش تبقى واعية بكل شيء لك. مي تكونوا كتسوقوا حلفوا ما تكلاكسونيو. حلفوا ما تكلاكسوني، لان هكاك هاد التدريب بدات كيبدا تحكمي غير في ردود الافعال ديالك. ردود الافعال ديالك اللي يمكن لك نتينا دابا كتكريتيكيها على الوليد ديالك، وعلاش ما كيتصنتليش، وعلاش ما كيسمعش هضرتي، وعلاش ما كيديرش. وانتينا الا حطيتي راسك من تحت شي كاميرا وبقيتي كت observer راسك اش كدير في النهار، راه غير داك الباب كتزدح، داك كلشي كيتزدح. وشنو كطلب من هذا الولد؟ انا والله وليت كنفكر ننتقل، نقل راسي بلا حديد، ما عرفتش نمشي بشوية غير نجي من الخدمه. راه c'est l'inconscient عباد الله. نتينا ملي تكوني ماشية قيسي راسك. انا كنقولها لهم، فين واحد لاستيك، فين الناس القدام ديالي، الناس القدام ديالي يقولها لكم، غير تشوفوا راسكم بديتيو. لان شوف، راقبوا راسكم نتوما الاوالا. ميرسي لسناء. Est-ce que les ados excitent؟ Et c'est oui. Comment bien les؟ علاش باغيين تكونتروليو اخي عمر؟ اخي عمر، مالكم باغيين تكونتروليو وانتم l'inconscient ما مكونتروليوش؟ عندي بنت كتاخذ وقتها في كل شيء، عين عين عين. ضروري ملي كتوجد راسها مدرسه ناري 60. المهم انا عاقلة على 60. مي تشوفوا بنياتكم جالسين في المرايه، خليوهم. مي تشوفوا بنياتكم كيتهلاو في راسهم، خليوهم. نعاودها، ضرب يديك. علاش هاد الامر كيديرونجيك؟ بنتك جالسة في المراية كتصوب وجهها، الا لا خليها تشبع، الا لا خليها تشوف راسها جميله، الا لا خليها ما تمشيش تسعى هاد الشيء من الراجل ديالها الا ما قالهاش انت زوينة تبقى دايرة. لا لا، خليوهم يشبعوا les réservoirs ديالهم. حنا ما عارفينش الجاي شنو فيه، واش غادي يكون ولد الناس ولا ماشي ولد الناس. تبقى هي ديما متعلقه ب l'humour نتاع داك الراجل، بالكانه نتاع داك الراجل، بالكانه نتاع حماتها، واش غادي يشوفوني زوينه، واش ما يشوفونيش زوينه. اما نتينا تشبعيها في دارها، تشوف راسها زوينة وتجي وتقول لك ماما كي جيتك، وتقول لها ما شاء الله عليك بنتي، الله يحفظك، الله يبعد عليك عينين عباد الله وعينين اللي شافوك وما صلاو على سيد النبي. دابا شتي هادي عقده. انتينا داكشي ما اكتسبتيش، ما تحافينيش اختي، انتينا صديقاتي مولات 60، ما تحافينيش. داكشي انتينا اللي ما اكتسبتيش لابد de subir البنيتك la même chose. لا لا، خليهم هما اللي عاديين، حنا ماشي عاديين. ياك اختي ناديه؟ حنا ماشي عاديين. هما في هاد l'âge اللي كيعمروا les réservoirs ديالهم، نتوما خليتيهم حتى يكبروا. الا لا، الا كنتي غتخرجي تعشاي نتينا وياهم مع 6، قول لها بنتي الا بغيتي توجد راسك، حنا ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله وقدراتي غنخرجوا مع 8:30. خلي لها ساعتين ديالها توجد راسها وياه بشوية عليه. راه نتوما اللي مزروبين اختي كريمه، راه اللي زربو ماتوا. حنا كان كلشي عندنا بالزربه، donc هاد la programmation اللي حنا تربينا فيها كي خاصنا وليداتنا حتى هما ندوقوهم الشيء نفسه. الا مولا 60 خاصك تشوف راسو ليك exactement. شتي كتوقع ليه حقيقه. بعض المرات des situations كنشوفهم وكنقول ناري، la leçon elle est très claire. عرفتي la leçon باينه، كنقول وانا مالي، والله ما نبه شي حد، انا مالي، هذاك الدرس ديالها. الخوف من الارتباط عقده، هادشي اللور اللور، كلشي عندكم اللور. لان كي كنقول لكم الا بغيتيو تبداو شي حاجة زوينة وبغيتيو تغيروا المسار ديالكم، خاصكم تشوفوا راسكم فينكم بعدا. سمحوا لي عطيتكم بالظهر باش نوصل لكم الفكره. ايوا اصدقائي، ما سخيتش بكم، ما سخينا يا لاله وما سخينا بالجمعيه. خليو شوية نتاع هاد l'humour وهاد الشيء ça aide. انا كنديفولي راسي الاهمال. ايوا واش نتينا ندى حبيباتي ربيعه، شحال هادي ما شفتك البنت. دابا المشكل الاب اللي ما كيبغيش عين نشوفك تبقى في المرايه، شنو المعمول؟ قولوا يدخل في سوق راسو. اختي تحية متبادله، ما علينا ما علينا. وياه عاد جيتي ربيعه، فين كنتي؟ كملي على les émotions. مالهم les émotions؟ كي قلت لك كل وحده جاية تعطي la peur حطيني en sécurité، la colère كتقول لك اختي communiquer. والله الا هادشي كله كاين des reels، سمحوا لي، هادشي كله الا هبطتي وغتلقاوه. سمعتيني لا نوال؟ ولا اني تنتينا ظريفة ديما كديري لي j'aime، انا عاقلة عليك. خلي ال live مسجل، تشوهوني. واخا فيكم، خليكم مازالين قصارين. ايه واختي سناء، والله ما كرهت، ولكن ولدي عبد الكريم. Donc les émotions اصدقائي، نزيدو 10 minutes صافي. عندي مشكل في التخلص مع الاحداث، واخا لا اللاوعي، اللاوعي كيقول لك عقلي على الدرس باش ما تعاوديش. راكم الا ما خديتيوش le courage وخرجتيو من la zone de confort. دابا انا راني درت un effort، حيت شحال هادي ما طلعت un live، وقلت لا ومالي انا، علاش عليا؟ وخلاص النهار كله وانا كنهضر معاهم السيمانة كلها. قلت لها شحال هادي ما طلعتي un live، خصك تطلعي. انا حكمت عليه. La colère communique، عاوديها عافاك. انا واخا اختي، واخا. Le livre فخي، وصيفط لنا شي livre حبوبه. ها هي اختي حبيبه، واحد التلميذة اختي عندك كتقريها، واحد تينا كتهلا في التلاميذ ديالك، كلهم كيحبوك. المهم تهلا فيها، راه هي متابعه ديالي. Les émotions s'il vous plaît، les émotions. ما كن عينو اختي، انا اختي الكبيرة كيخصني نسمع هضرتها. شنو قالت لي اختي الكبيره؟ ما كنسخاوش بك الحب. كيفاش الواحد يقدر يغاير ويخرج من نقطة الراحه؟ Les défis، يربح بقدر يخسر. شنو ما كان، انا je prends en responsabilité les résultats اللي غادي يكونوا. صافي، اش ندير؟ اللاوعي، وهذاك اللاوعي هو راس الحربة يا اختي، ما كرهناش. عافاك نوال، ناري شديتيني اختي نوال وما كيطلع لي غير le message ديالك. انا اختي نوال، la colère c'est la communication. الا حسيتي ب la colère كيقول لك اختي هضري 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 هضري، ولا انا نهضر، هضري هضري، ولا انا نهضر، هضري. ما كتهضريش، كتشدك la boule هنا، ما كتهضريش، كتخرج l'émotion de la colère. ويمكن ما تخرجش داك الساعه، لا، تا تمشي عند un maillon faible ويقول لك ماما وجدي لي شي حاجه، واش انا نبقى مقابله هكا؟ شتي هذاك شحال طلع؟ واش انا ما عنديش غار؟ غتخرجيها في le mauvais moment avec des mauvaises personnes مساكن، ما داو لا بيديهم لا برجليهم. D'accord؟ هادي هي la colère. La colère اختي communiquer، بحال la tristesse حتى هي le partage. علاش ملي كتكون عندنا شي كنازه ولا شي حاجة كنمشيو كن épauler يو داك الناس وكنقول لهم nous sommes là، الا احتاجيتيونا nous sommes là؟ La même chose ملي كتكون la joie. دابا انت عندك شي خبر سعيد هنا غادي يبقى واقف لك، كيخصك ت partager، كيخصك العز والنصح، كيخصك une fois تكون عندك واحد la nouvelle ما تقولها للعالم. هذه هي ملي كتجي واحد l'émotion de la joie كتقول لك اختي communique، نوضي نوضي قولي، partager هاد les informations مع الناس اللي كتحبيهم ومع الناس اللي ما كتحبيهمش. بغيت نسالي اللي ظلمني. ايوا اختي لو كان دابا انا déjà قلتها في واحد le live هادي عامين، قلت لكم دابا ملي كيظلمكم شي حد، انا نقول لكم كتبقاو هازين واحد السم، كتبقاو مرة مرة تشربوا من داك السم وكتسناو داك الانسان هذاك هو اللي يموت. C'est pas logique، c'est pas logique. علاش؟ لان الناس اللي كيظلموا الله ما في هذا العالم نساو، عايشين حياتهم ناشطين، وانتينا la paille كتشرب داك السم وكتعاود le même film. لا، وكتبقى داك les ondes صاحبتي tu les attires. علاش؟ لان انا ملي ما كنتقبلش واحد الدرس ربي بغى يصيفطو لي، كيبقى داك الدرس واقف لك هنا، انتينا ماشي هو ماشي معاك، وهذا الدرس avec les ondes ديالو غادي يعيط النفس اللي عندهم الترددات اللي انتينا هزاهم معاك. غادي يجي انسان اخر وغادي يظلمك، غتبقى ماشي في هذا le processus. واخا واخا، كضحك عليا نوال، واخا واخا. علاش كضحكوا؟ درت شي حاجه؟ ما بقيت عاقله. اللاوعي ماشي انا، انا الحاجة الزوينة ديالي والحاجة اللاوعي مولد 60، مولد 60. وكيف نتعاملوا مع الناس اللي فيهم la phobie بزاف وقرابين ليك؟ اي والله ينور طريقهم، غير ما ت contaminer يش. كلامك على حق فعلا، هذا هو المشكل coach. سيروا كملوا طريقكم، حيت في الطريق مازال غتلاقاو، تلاقاو ناس زوينين، تلاقاو ناس خايبين. وهذاك اللي ظلمك راه عطاك واحد الظلم بسيط، لانك النهار اللي غتقبليه داك الظلمات الكبار اللي كانوا جايين كيطيحوا، كيتسالاو le rôle ديالهم، حيت خديتي رسالة واستفدتي منها. لكم دينكم ولي دين. انا اعتزل ما يؤذيني. انا ما كنقولكش رجعي الحياة ديالك كي كانت قبل، ولكني انا كنحطو بحال اللي ما عمرو ما كان في حياتي. كنحماق على هضرتك ياك ندى عندك. الكوميديا، والله العظيم. راني قلت لهم غندير ال théâtre في التالي. كلامك على الصواب، شكرا لكم. ولات لاستي خلي بنتك تاخذ وقتها في الاكل ديالها وكل شيء، ما تفشيهاش. اش غنقول لكم؟ حق لا اله الا الله، لو كان تشوفوا، ماشي دابا، غير زعما كنعاود لكم وصافي، نتوما اصدقائي، لو كان تشوفوا des personnes كيفاش كيتعاملوا مع الوليدات ديالهم، كاين les extrêmes ومستحيل مستحيل، سبحانك يا جليل، كاع اللي ترباو في واحد الابوين سليمين. كنشوف دابا، كنشوف حداي des clichés، كنعيا نقلب على شي واحد فيه الخلل، ما كاينش. الاستحقاق كيكون عندهم عالي، كيطيحوا مربي في التضخيم، كيلقاو الخدمة التضخيم، كتكون امورهم سهله، كيكون الجلسة حداهم قليله، ما كتسخاش بيهم. هادو اللي ترباو من اباء سليمين. من دار كنت شفتو، غير عاد شفتو هادي 2 jours، والله العظيم الحديث النبي، والله العظيم نفس الحديث النبي. راجل كبير وتبارك الله دياني وتبارك الله، الله يشافي وليدك ويشافي وليدات جميع المسلمين. دخلت بنته، وبنته بالوليد ديالها، وليد ديالها قدها في الطول. اقسم بالله لا داك le papa ناض واحد النوضه نتاع un président دخل. قلت لكم شيخ تبارك الله. وهي كتمد له يديه، هو كيبوسها هنا وردة وسط شي بوسان نتاع l'amour، نتاع l'amour. وكنشوف داك البنيته عاوتاني الوليد ديالها كي كيدير لها. راكم نتوما، اش غنقول لكم، كتطلعوا الاستحقاق د وليداتكم ولا كتهبطوه. واللي طلع سربي، هز بيتك، كول، دير، فعال، مالك ما جيتيش الاول، الاخر باش حسن منك، باش داير. راه ما كتعرفوش حتى وليداتكم شكون، والله ما كتعرفوا وليداتكم. انا نقولها لكم، هادو مساكن كيبقاو ديما حياتهم كيجريو، جري جري جري، وما عرفتش علاش كيجري، كيجري على الخوا القاوي، حيت هو اصلا ما عرفش راسو شنو باغي، حيت ديما les parents هما اللي غادي يقولوا له شنو دير انت، ها شنو غتلبس. خليه يخرج بالكيت، ما شكون اللي مازال كيلبس الجين؟ كنتمنى كتسالي معايا الضحكه، وكاين اللي ب abonné معايا على الضحكه. لا للمقارنه، كتهلكوهم. عرفتي علاش؟ دابا نتينا كتقارنيه بواحد ولد خالته، هاد الساعة هادي، في هاد l'instant T هادي، راه هو داير المزيه، كيولي l'objectif ديالو في الحياة ديالو يوصل داك النسخة اللي نتينا قلتيها على ولد خالته. دارت بيه ليا داك ولد خالته ومشى لواحد الطريق السوء، تا ولدك غادي يمشي نفس le chemin نتاع داك السيد اللي كنتي نتينا كتاخديه modèle de vie، حيت ما يمكنلكش تجي عنده تقول له لا، هذاك ولد الحرام، دابا ولا عندك تولي متبع. يقول لك كيفاش؟ هو تبرمج باش ياخذوا un modèle de vie، وانتينا عاد جاية دابا تقول لي لا، بدل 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 la référence. ما يمكنلوش يبدل la référence الا ما دارش un travail sur soi. راه الناس كيبداو يدابزوا ويتقاتلوا باش يوصلوا لبنات خالتهم، حيت حياتهم كلها هما كيتقارنوا ببنات خالتهم، وهادوك بنات خالتهم وكيكره ولد خالته. ماشي غير كيكره ولد خالته، كيكره بنت خالته، وكيولي un défi. والله العظيم ان شاء الله مازال مازال. ايوا la panique، la panique، les crises de panique. هنا كتكونوا des thérapies، فهمتيني؟ اللاوعي كيخرج مزيان في الصباح وفي الليل، كيف نستغلو في هاد الوقيته؟ خليه يرتاح. لا اختي، خليه يرتاح، ما تقهروش راسكم، ما تاخذوش كلشي ب les extrêmes. حنان انت تلميذه مجتهده، انا madame émotion. عافاك، الحياة تجارب، عندما نتألم تصبح الاكثر. معلوم. راه شوف، غتوليو مدينين الاحزان ديالكم، هاد الاحزان ديالكم، حيت ما يمكنش الواحد يتغير وينجح ويتطور وحياته كلها سعيد وحياته كلها والضحكه حتى لهنا ناشط وحياته كلها ميسور. ما يمكنش. النسخ فوقاش كتولد؟ دابا الولادة كيفاش كدوز؟ كيفاش الولادة كدوز؟ كنمشيو كنديرو، كيخرج الولد؟ الا كتمحن وكتعذب وكتكرفص وكتقول مع عمري نولد. فكروني وقولوا لي شنو داز عليك. من تما كيجي les naissances هكاك. النسخ ديالكم plus conscient que moi. ما سخينا يا لالا، سخينا بالجمعيه، سخينا يا لالا، ما سخينا. المخاض. شكرا. ما كرهتكوش في الصباح، وحق الله كتبقى تقلب على داك الكلمه. فعلا اختي، la douleur هي النعم. C'est vrai que داك الساعة كتكون كتأدى، c'est vrai، ولكن un tremblement de terre كيوقع باش عاوتاني كتنوض مازال la construction جديده. ملي كيكون un tremblement de terre في شي مدينه، كنوض عاوتاني les investissements الصحاح، نوضو عاوتاني هادي طيح الزلزال، نوضو بنيو، نوضو ديكو هكاك le corps. Merci beaucoup، live غزال، ça fait plaisir. ايوا خليوها حد هكا، حيت انا عندي شي اوقات كنولي انسانه واحدة اخرى. النظام راه الا ما كانش عندكم نظام حياة راه حشومه تقولوا كندير un travail sur soi. عرفتي علاش درت pause؟ باش تستوعبوا، الا ما كنتيوش منظمين ما تقولوش غندير un travail sur soi. احبك الذي احببتنا فيه، بارك الله فيكم. لان الانسان اللي ما منظمش انسان، شكون اللي كيسوق به؟ ها شكون اللي كيسوق به؟ لا وعي. Donc انا الا بغيت انا ناخذ البوله، ناخذ ال volant، خص الوعي هو اللي يدخل. كتنوضي اختي مع 6، انا بديت le travail sur soi. اختي نادا، قل له 5:45، و6 هي 5:45. لا كلمتي اللي غتمشي، انا اللي غنبدا نحكم هاد الساعة هادي. ولدي ما سخاش بك، كيحبوني الوليدات، كيقولوها لي، كيحبوني الوليدات. Bien sûr الاحلام كيخرجوا كاع الصدى. مثلا نقول لكم l'inconscient ولا اللاوعي حسبوه بحال واحد البلاكار كبير، هاد البلاكار مخزن les photos واخا نتاع une personne تلاقيتيها في الشانطي دايز، انت ما شتيهاش ولا inconscient جالس راك. الا ما فلترتيش وقلتي له هادي مهمة وهادي ماشي مهمه، راك الا ما كنتيش كتراجع اليوم ديالك في الليل وتقول له عرفتك سجلتي هادي وهادي وهادي، وانا كنطلب منك تحيدها، لان حنا ما عندناش واحد الحوار interne، ما عندناش داك اليقظه، داك الفيقه. في نظركم سيدي ربي اللي طالب منا 5 د المرات نصليو، زعما هو محتاجنا في داك 2 دقائق اللي غادي نجيو عنده باش كيقول لك وعى، فيق. اش كيقول لك؟ كون conscient. Le fait باش تاخذ داك الوقيتات مبرمجنا على داك، كنجمعهم لنا كاملين مع 12 الليل وبقينا طلع هبط طلع هبط طلع هبط. لا، c'est exprès باش تكون واعي، باش تكون فايق، باش ما تخليش اللاوعي هو اللي كيسوق. شكون لنا؟ بارك الله فيكم، الله يحفظكم. Comment surmonter le deuil après une grande bataille avec le cancer؟ كل ما هو ايجابي. كاين شي حويجات c'est pas des missions faciles، نقولها لكم. La mort نتاع les parents، la mort d'une maman، تشوفها تعذبات وتشوفها. انا كنقول كل واحد ربي كيعطيه الابتلاء اللي مناسبة. كيقول لك واحد الحديث، ربي بحال كيخيط عليك داك الابتلاء، لان ربي ما يظلمكش، ربي ما يظلمكش، ربي ما يعطيكش شي حاجة اللي نتينا ما قدراش تحملها. لان حنا ملي كنبقاو نخممو كنشوفو غير ال matériel، كنشوفو غير dimension ارض ارض، ما كنشوفوش بعيد، ما كنشوفوش واش الروح كترتقي، واش هادشي كيتزادناش في الاجر، واش هادشي غادي يكون عندنا حجه غدا امام الله، وغادي يجي يتحاسب معاك، وغادي يشوف داك الابتلاء اللي داز منك، مسح لك واحد 600 خطايا و600 صفحة قبيحة كانت في حياتك. راه كلشي كنتجازاو به. الحمد لله اللي حنا مسلمين، والحمد لله اللي كنتجازاو. كان ما كناش مسلمين وكنتجازاو كان راه حنا هازين السيف وخارجين. خالتو، واش الصعوبة في التنفس عندها شي علاقة بالصدمات؟ Oui، انا ملي مرض بابا ومات انا ماشي هي هذيك، غير معصبة. شنو تنصحني؟ التقبل. الهام، وما ربك بظلام للعبد. واحد الايه، وما قدر الله حق قدره، كتعجبني و à chaque fois كنبقى نقولها. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ملي كنشوف شي ناس كيدوزو من هاد الابتلاءات صعاب، كن observer هم، كنحضي le parcours ديالهم، كيعجبني نحضي حيت كنكتسب الدروس. اش غنقول لكم؟ يا كطلع يا كتهبط، en tout cas ما كتبقاش la même. وسعدات الناس اللي كينور لهم ربي طريقهم après الابتلاءات. كاين ابتلاءات صعاب، حيت كل ما خديتي واحد الابتلاء وبغيتي نتينا تشوفو بانه ابتلاء معاود، كتلقى كاين ديما pire، كاين ديما pire. كتقول الحمد لله. ديما شوفوا ما اكثر منكم في الابتلاءات، واللي كيديروا سيدي ربي كله فيه الخير، لان حنا كنعاملوا سيدي ربي بالعقليه ديالنا. دابا حنا كيسحابنا سيدي ربي بحالنا، بنفس la mentalité ديالنا. لا، حنا هادشي ça nous dépasse. وكاين شي اسئلة اللي ما كاينش les réponses ديالها. كون واعي بهاد المسالة هادي، on n'a pas de réponse، donc ما تجادليش، ما تدخليش في هاد les territoires نتاع علاش، كيفاش. انا عطاني الحاجة غنتقبلها، c'est pas évident، ولاني قول هاد الحويجات غادي كم لبثتم. واهل الكهف اللي جلسوا 100 عام، قال لك يوما او بعض يوم، نهار ولا نص نهار. ملي كنتزير بيا الحال، اللي كطيح من بنتها miroir، حتى هي كلات العصا، حتى هي كلات العصا مسكينه، حيت الا ما كانتش واحد المراجعة براسي. انا النهار اللي درت ال coaching، هما وليداتي يقولوها لكم، ساليت le coaching، كنت بعدا ملي كندير le coaching، ملي كنمشي نقرا، كنجي ونبقى نبكي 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 نبكي، ما نخليش مسجل صافي، ما نخليش حدايا la trace. ربي كي من عنده اي حاجة فيها خير معلوم، غير حنا قصيرين، وما قدر الله حق قدره. donc كي قلت لكم نتوما اصدقائي، شحال؟ ها ماشي بزاف، 131. donc كنت كنجي كنقول ناري علاش كنت كندير هادي، ناري علاش كنت كندير هادي، علاش درت هادي مع بنتي، علاش درت هادي مع ولدي، علاش درت هادي مع راجلي، علاش درت هادي مع نفسي. ومي كتجي داك نفسي كنبدا ديك. مي ساليت le coaching، قلت لهم اجيو، درت لهم اجتماع مغلق، دخلت حتى ولدي عبد الكريم، جلستهم بقاو كيديروا فيا، زوجي قرة عيني، وليداتي، وعبد الكريم حتى هو داير. قلت لهم سمحوا لي، سمحوا لي لوجه الله. لا، لانك الا ما طلبتيش السماحه، لا، كي كنقول لكم عندك صحابكم انا راني je suis parfaite. بنتي تقول لكم، انا براسي بعض المرات كنتعصب، بعض المرات كنغوات. ولدي جات كيقول لي ماما فين هو ال coaching، فين هو ال coaching؟ كنقول لك لا coaching لا والو. نفس الامارة بالسوء ماشي انا. الله يعطيك علاش تفكير، الله يخطيك. donc مشيت عندهم قلت لهم سمحوا لي، ارتكبت بزاف الاخطاء وكنطلب منكم السماحه، وغادي نجتهد باش ما نعاودش نمارس هاد الحويجات هادو. ابتلاء علاش؟ نتيجة للمشاعر السلبيه. لا هما الرسل كلهم بالعكس. شوف راه الابتلاء راه المقام ديالك، surtout حنا تبارك الله مقامك من تحت النبيين والشهداء. شنو خاصك؟ الحياة متذبذبه والشعور الخوف عنده علاقة معلوم، تما كيتخزن قانون العصبي، حيت chaque émotion اللي ما كت exprimer هاش كتشد بلاصتها وتجلس وكتبقى معاك، انت ماشية وهي ماشية معاك. donc كي قلت لكم بقيتش عاقله، لا وعي، طلبت منهم السماحه. Voilà، ها هي l'idée جاتني. كنت كنقول لكم بان احنا ماشي اناس اللي صالحين 100%. انا بغيتكم تكونوا صالحين 70%، وإلا زقلنا 30%، لا اله الا الله محمد رسول الله. Quelquefois حتى انا كنزقل، ولاني كنتراجع ونقول لها tout à l'heure غلطت في حقك، اسمح لي، ما كانش خاصني. و à chaque fois كتكون عندي une remise en question. هاد دقه وغاده، هذا دقه وغاده. المهم ما فهمتهاش. اشكركم على كيفاش نتخلص من الخجل؟ Travail sur soi، خصك تخدم على راسك، حيت ما كتشوفش راسك، كتشوف راسك ناقص واللي حداك زائد. شكرا بزاف، live رائع، ديرها مرة مره. ميرسي لا سميه، الله يحفظكم اجمعين، امسية سعيده. اهلا لنا، عاد جيتي يا صاحبتي، نتبعكم نفس اللوامه. حنا عندنا سبعة تاع الانفس، سبعة الانفس. محاسبه النفس بحب، bien sûr، bien sûr، ما تجلدهاش. وإلا ما كنتيوش كتحتفلوا les petites victoires هاد النفس ديالكم، شي مرة ما تفاعلتيش مع شي انسان اللي كان ديما كيغضبك، برافو عليك، fière de toi، انا je crois toujours en toi. هاد النفس، تخيلوا ديما l'enfant intérieur عندكم لداخل كتهضروا معاه. كاع داك النسخ اللي كانوا ما كينجحوش في واحد الاسلوب ولا ما كينجحوش في واحد الممارسات، وهاد النسخة الحالية اللي نتينا دابا خدامه فيها elle a réussi à le faire. حسوا براسكم بان الوسخ لداخل كيديغولا. La récompense، الا ما كنتيوش كديروا la récompense لراسكم، راه ما غتكابرش معاكم. غتقول لك انا ما طالع لي والو من هاد السيدة هادي، غير كتبغي تطبخني على والو. نفس هي مراتب، كي قلت لكم كاينه سبعه، كاين سبعة المراتب، و une seule personne يمكن لها تلعب فيهم كاملين، حيت حنا ماشي ديما كنكونوا. بعض المرات ça nous arrive، بعض المرات كنلقاو راسنا كنلوموا راسنا، وليني دغيا فيق دغيا ورجع. خصنا نوصلوا لذاك المرحلة نتاع النفس المطمئنة اللي مرتاحة بكل شيء. اي حاجة جات من عند الله، oui je le fais، اي حاجة جات من عند الله انا كنتقبلها. ما سخينا يا لاله وما سخينا بالجمعيه. شكرا على تتبعكم، هي خرجت. شكرا، برافو عليك اختي ندى، احلى ندى. Merci beaucoup pour les échanges، merci pour l'encouragement، الله يحفظكم. Oui كندير، واخا pas au Maroc، انا اكثرية pas au Maroc. الناس تاع برا والله الا خدامين على راسهم، لا حتى الناس داخل علينا ماشي بحال الناس تاع برا. تبارك الله عليك اسماء، الله يحفظكم، الله ينجيكم، والله ينور طريقكم. Bye bye.